صحة رمضانكم. كل يوم كل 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 عام ان شاء الله يلقيكم بخير وعلى خير. نديرو اليوم طبق ان شاء الله يعجبكم، les boulettes تاع ال poulet ب la crème fraîche مع les champignons. بصح les champignons ما نديرش les champignons فيه، ندير فيه الزيتون effilé à la place. الا تحب تدير champignons دير champignons، ولادي ما يحبوش. تخدم les boulettes ال poulet س la crème fraîche ذو زمور accompagné تاع جبن. بغمت les frites، بغمت les pâtes، نكاسيه خدمة normalement les pâtes عيني كتبان ان شاء الله. donc دايني سعير كتشاطرون تاينيا تبسطوح سعير في بصل تكمليت تورابيا شطوح الملح شطوح في البركان، دايا شطوح الملح شطوح في البركان شطوح الزيت، شطوح la مارغارين خما شطوح la margarine البصل اثاني زاد جرتي ثاني تشوي وحده وحده، صغات الكاز وحده وحده ثاني جرت وحده وحده هكايا. ومن بعد نخدم شطوح ومان، ومن بعد كدايني هي هذا هي دايني la farce، هاتين la farce كنت سعمت un blanc poulet complet الزرت خدمة غاس شطوح الملح شطوح في البركان شطوح المعدنوس ديو تملال تكمليت la chapelure اوفري غير خدمة خدمة غير كني قلايا كان ال poulet ثيني بغا نستخدم la chapelure تخدماس. كي غاد كمله نروح غادخدم les boulettes تاينيا تسكرا كني قارنا كنيا تجغل السكر شطوح الومان المرقه يني la sauce يني شطوح، ومن بعد تقلا وتتفهمها نكمل. نكيا خدمة درت هنا بصل ما خليتهم يطيبوا، ندير لها نمرقها بشوية ماء سخون. هنا عندي poulet، هنا رحيتو ال poulet هذاك رحيتو un blanc كامل pardon، رحيتو شوية ملح شوية الفلفل الكحل شوية معدنوس، ودرت بيضة كاملة. نديرهم كويرات ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نكملوا. وليت راني درت les boulettes، كنت نصور في ال vide pardon. درت الزيتون هذاك الخضر بعد ما تشمختو plusieurs fois في الماء سخون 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 حتى يتنحلو هذاك الملح، درتو هنا. ومن بعد درت هذوك les boulettes داخل، نخليهم يطيبوا، ومن بعد ندير لهم la crème fraîche. الكيس كرا كنت دمغ زمورنيا قرات قماني ركمن ماني حمان يعني مليح plusieurs fois قرات تسرك مغارة قرات كان قماني حمان حولي فردان تعاود غسمان يقرا ثردية. ومن بعد ما les boulettes ني قرات ندير يعني سهلة مهله وتروح وجدة تقلوض وتروح وجد ثاني يعني كويسنا كاينه surtout تي كي خدمن لعلي la recette هي مليح مليح ان شاء الله هاك تعجب. الكثيرة تجي غير تزقف bien تزقف، ومن بعد تنسكا la crème fraîche نيا نكات تجي غتسو، وبعد نقول لك تتفهم ما نكمل. شوفوا البنات les boulettes ال poulet تاعي طابو، المرقه ما كانش فيها المرقه بزاف. دوك ندير لها هذيك la crème fraîche، انا نستعمل هذه، شوفوا هذه voilà نديرها voilà. et finalement الولاد ما بغاوش les pâtes، درت la place الروز du riz voilà. هذا ندير غاس la crème fraîche نيا تجي تركم شي طوح en attendant، ومن بعد تولي انت طبق تقديم. voilà les boulettes تاعي واجدين مع الروز. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. صحة فطوركم et restez chez vous.